أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الأكارم، مع الدرس التاسع من دروس العقيدة والإعجاز، وقد عالجنا في دروس سابقة مقومات التكليف، وبدأنا بالكون ثم بالعقل، واليوم ننتقل إلى الفطرة. في أي الآيات أشار الله إلى الفطرة؟ في قوله تعالى: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. جبلت هذه النفس جبلة عالية، بحيث أنها إذا أحسنت شعرت بشكل طبيعي ابتداءً، من دون تعليم، من دون توجيه، أنها أحسنت. وإذا أساءت شعرت ابتداءً من دون توجيه ولا تعليم أنها أساءت. ونفس وما سواها فألهمها، إن فجرت فجورها وإن اتقت تقواها. عندك مشعر ذاتي، أنت بالفطرة تعرف خطأك من دون أن تنبه إليه. أنت بعقلك تعرف ربك، وبفطرتك تعرف خطأك. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. أيها الإخوة، لولا هذه الفطرة لما تألم إنسان من معصية. لو أن جبلته جبلت على معصية، فكلما عصى ربه ازداد راحة وانسجاماً مع نفسه. لكن لأنك مفطور فطرة عالية، مفطور على الكمال، مفطور على الرحمة، على الإنصاف، على العدل، على الصدق، على الأمانة، جبلتك، فطرتك، بنيتك النفسية، خصائصك تحب الرحمة. فإذا رحمت المخلوقات تنام قرير العين، تنام مرتاحاً، تنام مطمئناً، تنام سعيداً. لذلك أيها الإخوة، لمجرد أن تتوب إلى الله وأن تصطلح معه، تصطلح مع نفسك، وترتاح نفسك، وتطمئن نفسك، وتسعد نفسك. ونفس وما سواها. كيف سواها الله عز وجل؟ سواها بحيث إذا فجرت تعرف أنها فجرت، وإذا استقامت تعرف أنها استقامت. علماء النفس
وصفوا حالة تصيب الإنسان المسيء، وصفوها بصفات عديدة، منها الانهيار الداخلي. إذا الإنسان بنى مجده على أنقاض الناس، بنى غناه على إفقارهم، بنى أمنه على إخافتهم، بنى عزه على إذلالهم، ينهار من الداخل، يشعر بصغار، تصيبه الكآبة، والكآبة مرض العصر. أية نفس خرجت عن منهج الله خرجت أيضاً عن فطرتها، خرجت أيضاً عن مبادئها، خرجت أيضاً عن جبلتها. أيها الإخوة، من أرقى خصائص النفس أنها جبلت على الكمال، أنها توافقت مع منهج الله. ما من أمر أمرك الله به إلا وفطرتك ترتاح له، وما من أمر نهاك الله عنه إلا وفطرتك تتألم منه. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. الفطرة متوافقة تماماً مع منهج الله، كيف أن العقل في لقاء سابق متوافق توافقاً تاماً مع قوانين الكون. بني الكون على السببية، والعقل لا يفهم شيئاً إلا بسبب، وبني الكون على الغائية، والعقل لا يفهم شيئاً بلا غاية. كذلك بني منهج الله على الصدق والأمانة والعدل والإنصاف والرحمة، والنفس البشرية ولو أنها عاصية ولو أنها آثمة لا ترتاح إلا للصدق والأمانة والعدل والإنصاف. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. حدثني أخ سافر إلى بلاد الغرب، نزل في بعض الفنادق، رأى لوحة على السرير كتب عليها: إن لم تنم في هذه الليلة فالعلة ليست في فرشنا إنها وسيرة، ولكن العلة في ذنوبك إنها كثيرة. يعني في بقلب المؤمن من الراحة النفسية والطمأنينة والسكينة والهدوء ما لو وزع على أهل بلد لكفاهم، لأن المؤمن التائب انسجم مع نفسه، اصطلح مع نفسه، جاءت حركته متوافقة مع خصائصه. هذه آية من آيات الفطرة: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. آية ثانية: فأقم وجهك للدين حنيفاً، يعني أن تقوم وأن تقف، معنى ذلك الأمر في غاية الأهمية. الإنسان أحياناً يكون جالس، إذا حزبه أمر، أقلقه أمر، جد أمر، يقف. قال: فأقم وجهك للدين حنيفاً، بكليتك، بكل اهتمامك، بكل طاقتك، بكل حركاتك وسكناتك. فأقم وجهك للدين حنيفاً. أن تقيم وجهك للدين حنيفاً، هذه الإقامة للدين حنيفاً هي نفسها فطرتك التي فطرت عليها. فأقم وجهك للدين حنيفاً فطرة الله التي فطر الناس عليها. إخوتنا الكرام، هذه حقائق في أي مكان في الأرض، في أي زمان. الخطأ خطأ والصواب صواب، بل إن أروع ما في هذا الدين العظيم أن الله سمى الأعمال القبيحة في ميزان الشرع، سماها منكراً، لأن الفطرة السليمة تنكرها ابتداءً.
وسمى الأعمال الصالحة في ميزان الشرع سماها معروفاً بأن الفطرة السليمة تعرفها ابتداءً. فأقم وجهك للدين حنيفاً فطرة الله التي فطر الناس عليها. هكذا فطرنا على طاعة الله، فطرنا على الصدق والأمانة والإحسان والإنصاف والعدل والرحمة والعفو. فأقم وجهك للدين حنيفاً فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. هذه الآية الثانية. يعني إذا توجهت إلى الدين بكل إمكاناتك، بكل اهتمامك، بكل طاقاتك، هذا التوجه هو نفسه ما جبلت عليه وما فطرت عليه وما أراحك. آية ثالثة: بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. يمكن أن تخدع بعض الناس لكل الوقت، ويمكن أن تخدع كل الناس لبعض الوقت. أما أن تخدع كل الناس لكل الوقت هذا مستحيل وألف ألف مستحيل. أما أن تخدع نفسك لثانية واحدة هذا مستحيل وألف ألف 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 مستحيل، لأن الله عز وجل يقول: بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. المذنب يعلم علم اليقين أنه مذنب، قد لا يعترف، قد يكابر، قد يركب رأسه، ولكن في أعماقه يعلم أنه مذنب. هذه فطرتك. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. آية رابعة: وحبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. يعني عفواً للتوضيح، أنت حينما تضع أمام أنفك وردة فواحة الرائحة لماذا تشعر براحة كبيرة؟ لأنك مجبول على حب الرائحة الطيبة. أما في حيوانات يعيشون في المياه السوداء وكأنهم في عطور. يعني أن تستمتع بالشيء الجميل هذا في الأصل ليس في الجميل فقط بل في فطرتك. أن تستمتع برائحة طيبة هذا لا يعود إلى أن الوردة لها رائحة طيبة، يعود إلى أنك أيضاً جبلت على قبول هذه الرائحة. والدليل في كائنات أخرى تستمتع بأنتن الروائح. الخنزير أكلته المفضلة خنزير متفسخ، أكلته المفضلة لحم الجيف. أيام إنسان يمشي في الفلاة يشعر برائحة يكاد يخرج من جلده منها، حيوان متفسخ. الخنزير أكلته المفضلة أطيب طعام يشمه من أعماقه الجيف واللحوم المنتنة والجرذان الميتة. معنى ذلك أنت حينما تستمتع بشيء طيب من الطعام والشراب أو حينما تشم رائحة طيبة، استمتاعك بهذه الأشياء لا لأن رائحة طيبة فقط، لأنك في أصل تركيبك مجبول على حب هذه الرائحة. وهذا من تكريم الله لك، وهذا من تكريم الله لك.
انظر إلى دجاجة تأكل كل شيء، حتى براز الإنسان تأكل كل شيء. يعني ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. إذن وحبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. 4 آيات في كتاب الله تتحدث عن الفطرة. وفي حديث صحيح أخرجه الإمام البخاري ومسلم، وهو قول النبي الكريم: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع الناس عليه. الشيء القبيح لا ترتاح له، تقلق من فعله، تقلق أشد القلق. يعني الدعاة إلى الله يسألون عن أشياء لم يرتاح السائل له. آلاف الأشياء تفعلها وأنت مطمئن لأنها متوافقة مع الفطرة، لكن في شيء أقلقك تسأل عنه لأنه خالف الفطرة. إذن الآيات الكريمة والحديث الصحيح يؤكد أن الإنسان جبل على فطرة عالية. لو أردنا أن نتابع خصائص النفس، أيها الإخوة، من أولى خصائص النفس، وأنا أتمنى أن يجهد العلماء لمعالجة موضوعات تحت عنوان علم النفس الإسلامي. الحقيقة الأولى في خصائص النفس أن كل نفس ذائقة الموت. معنى ذائقة لا تعني أنها تموت، تذوق الموت. الإنسان مؤلف من ذات، هي نفسه التي بين جنبيه، هي التي تؤمن، هي التي تكفر، هي التي تحب، هي التي تبغض، هي التي تسمو، هي التي تسفل، هي الطائعة، هي العاصية، هي المؤمنة، هي الكافرة، هي التي لا تموت، هي التي مصيرها إما إلى جنة يدوم نعيمها أو إلى نار لا ينفد عذابها. هي ذات الإنسان. وقد خاطبها الله بقوله تعالى: يا أيتها النفس المطمئنة، أو لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة، أو إن النفس لأمارة بالسوء. ذاتك، من أنت؟ نفسك. هذا وعاء، الجسم وعاء، النفس في داخل الجسم. ترى من عينين، تنتقل لها الأصوات من أذنين، تعبر عن ذاتها باللسان، تنتقل من مكان إلى مكان عن طريق الرجلين، تبطش باليد، تستخدم جهاز الفكر. هذه التي تخاطب والتي تعاتب. هي ذاتك، هي التي تؤمن، هي التي تكفر. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها، من حملها على معصية الله، من أبقاها غافلة عنه. لذلك قد أفلح في القرآن النجاح كل النجاح، والفلاح كل الفلاح، والفوز كل الفوز، والتوفيق كل التوفيق، والتفوق كل التفوق. أن تزكي نفسك أي أن تؤهلها لدخول الجنة. ثمن الجنة تزكية النفس. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. من خصائص النفس أن الله خلق البشر من نفس واحدة،
من خصائص واحدة: الإنسان هو الإنسان في أي مكان وزمان. يا داود ذكر عبادي بإحساني إليهم فإن النفوس جبلت على حب من أحسن إليها. خصائص البشر واحدة: أي إنسان على وجه الأرض يحب الجمال ويحب الكمال ويحب النوال. خصائص ثابتة: مسلم، غير مسلم، ملحد، علماني، بعيد، قريب. أي نفس إنسانية تحب الكمال. قد يكون الذي يحب الكمال ناقصاً، قد يكون مجرماً، قد يكون لصاً. يقول اللص لإخوانه اللصوص: اقسموا بالعدل. فطرته العدل لكنه يخالف فطرته. أيها الإخوة، خصائص النفس واحدة: تحب الكمال. أن تحب الكمال شيء وأن تكون كاملاً شيء آخر. أن تحب الرحمة شيء وأن تكون رحيماً شيء آخر. الفطرة تعني أنك تحب الكمال، تحب العدل، تحب الإنصاف، تحب الكرم، تحب السخاء، تحب الرضا. خصائص البشر واحدة: الكمال موقف أخلاقي، في وفاء. الجمال الوردة الجميلة، الطفل الجميل، المنظر الجميل، البحر الجميل، الجبل الأخضر الجميل. أي شيء جميل تحبه النفس. والنوال العطاء. لو أن واحد كان قصير القامة، أسمر اللون، غائر العينين، ناتئ الوجنتين، أحنف الرجل، مائل الذقن، ليس شيء من قبح المنظر إلا وهو آخذ منه بنصيب، منحك بيتاً تذوب محبة له على قماءة شكله. تحب النوال وتحب الكمال وتحب الجمال. الكمال أخلاقي والجمال قد يكون حسي، والنوال عطاء. هذه خصائص النفس البشرية. من خصائص النفس البشرية أن الإنسان خلق هلوعاً. ما معنى هلوع؟ القرآن فسر هلوع، قال: إن الإنسان خلق هلوعاً إذا مسه الشر جزوعاً. لا يحتمل. طبيب فحص مريض معه ورم خبيث منتشر، قال له: هذا المرض ينهي أجلك بعد 4 أشهر، تدبر وقتك، اعمل وصية ونظم أمورك. مات ثاني يوم. إن الإنسان خلق هلوعاً، يقلق على حياته، يقلق على رزقه، يقلق على من يلوذ به. إن الإنسان خلق هلوعاً. لو لم يكن هلوعاً لما تاب إلى الله. لو أن الإنسان لا يخاف، بلغوا ورم خبيث، خير إن شاء الله، ما في مشكلة، ما بيتوب هذا. أما إذا لاح للإنسان شبح مشكلة، لا سمح الله ولا قدر، عافاكم الله جميعاً. أنا والله من أدعيتي التي أتأثر بها: اللهم إنا نعوذ بك من عضال الداء ومن شماتة الأعداء ومن السلب بعد العطاء. أكرموا عزيز قوم ذل وغنياً افتقر وعالماً ضاع بين الجهال. لذلك الإنسان خلق هلوعاً. هذا ضعف في أصل خلقه، ضعف لمصلحته. ألا ترى أن بعض الآلات الغالية جداً فيها وصلة ضعيفة جداً تسمى الفيوز، وصلة ضعيفة. كمبيوتر صناعي حقه 30 مليون، لو جاءت رفة كهربائية عالية جداً أحرقته. في وصلة
ضعيفة جدا، فإذا جاء التيار عاليا ساحت هذه الوصلة وقطعت عنه التيار وسلم الجهاز. هذا الضعف في أصل تصميم الجهاز لصالح الجهاز. وهكذا الإنسان، إن الإنسان خلق هلوعا. معنى هلوعا إذا مسه الشر جزوعا، يقلق أشد القلق، يضطرب، لا ينام الليل، وإذا مسه الخير منوعا. لأنه إذا مسك الخير منوع ترقى بالصدقة. المال محبب. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. لأن المال محبب إنفاقه يرقى بك. شيء لا تحبه إذا أنفقته هل تشعر برقي؟ عندك ثوب بالي قديم لا ترتديه إطلاقاً، هو عبء عليك ما له محل، تصدقت به، هل ترقى بهذا التصدق؟ الشيء الجديد، الطعام الطيب، المال، إن أنفقته ترقى. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين. المصلي قد ينجو من هذا الضعف الخلقي، هو ضعف في أصل خلق الإنسان لكنه لصالح الإنسان. الآية الثانية: وكان الإنسان عجولا، يريد أشياء قريبة، فإذا اختار الآخرة يعاكس فطرته، فإذا عاكس فطرته ارتقى عند الله. يريد شيء مستعجل جاهز، أحياناً يدعى إلى عمل دخله كبير جداً، في مئات الشبهات، شبهات في العمل بالدخل، يريد المال سريعاً. يجي المؤمن يقول معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي، يبحث عن شيء ينفعه بعد الموت، اختار هدف بعيد عن متناول يده، بهذا الاختيار يرقى الإنسان. لأنه عجول إذا اختار هدفاً بعيداً يرقى بهذا الاختيار. لو كان في الأصل مهول لا يرقى باختيار الآخرة أبداً. الآية الثالثة: وخلق الإنسان ضعيفاً. خلق الله الإنسان ضعيفاً، دقق، ليفتقر في ضعفه فيسعد بافتقاره. ولو خلق قوياً لاستغنى بقوته فشقي باستغنائه. لو خلق قوياً لشقي بقوته، لاستغنى بقوته فشقي باستغنائه. لذلك أحياناً حالات قليلة الإنسان يكون قوياً جداً يستغني بقوته عن الله، قد يكون غنياً جداً يستغني بماله عن الله. والآية واضحة جداً: كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، رأى نفسه مستغنياً عن الله عز وجل. لذلك بطولة المؤمن أنه مفتقر دائماً إلى الله. إذن من خصائص النفس أنها تذوق الموت ولا تموت، ومن خصائص النفس أنها خلقت من نفس واحدة من صفات وسمات مشتركة بين كل البشر. ومن خصائص النفس أن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين. ومن خصائص النفس: وكان الإنسان عجولا. ومن خصائص النفس: وخلق الإنسان ضعيفا. هذا الكلام يقترب
مما يسمى بعلم النفس الإسلامي. لكن أيها الإخوة، هناك ملاحظة دقيقة جدا، أن كل خصائص الإنسان، دقق، أن كل خصائص الإنسان حيادية، بمعنى أنه يمكن أن ترقى بها إلى أعلى عليين، ويمكن أن تهوي بها إلى أسفل سافلين. يعني مثلاً الإنسان يحب التقليد، إن قلدت مؤمناً ارتقيت، وإن قلدت فاسقاً هلكت. التقليد حيادي، الإنسان يغار، إن غار من مؤمن حافظ لكتاب الله يرقى، وإن غار من إنسان غارق في الزنا يهلك. فالغيرة حيادية. بالمناسبة، لأن الإنسان مخير كل خصائصه حيادية أبداً، لأن الإنسان مخير كل خصائصه حيادية. التقليد خصيصة، الطفل يقلد أباه وهو يصلي، وطفل إنسان فاسق يقلده وهو يفسق. التقليد صفة حيادية. أساساً من صفات المؤمنين أن أولادهم في الأعم الأغلب مؤمنون، ومن صفات الكفار والفاسقين ولا يلد إلا فاسقاً فاجراً كفاراً. فالطفل بحسب ما يرى. فالتقليد صفة بالإنسان، يمكن أن توظف في الخير أو في الشر. أنت إن صحبت المؤمنين تتمنى أن تكون مثلهم، وإن صحب الإنسان أهل الفسق والفجور يتمنى أن يكون مثلهم. لذلك يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. عش بأجواء إيمانية، عش مع المؤمنين، لا تصاحب إلا مؤمناً، لا تصاحب إلا من يرقى بك إلى الله حاله ويدلك على الله مقاله. صفات الإنسان كلها حيادية، سمات الإنسان كلها حيادية، خصائص الإنسان كلها حيادية. يمكن أن تكون سلماً ترقى به أو دركات تهوي بها. لذلك التقليد من خصائص الإنسان. المؤمن: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. غير المؤمن يقلد أهل الفجور والانحراف والفسوق والعصيان، يقلدهم. لذلك من خصائص الإنسان التقليد. قال عليه الصلاة والسلام فيما رواه الإمام البخاري: لا حسد إلا في اثنتين، رجل آتاه الله مالاً فهو ينفق منه آناء الليل وآناء النهار، ورجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار. أي التقليد. إذا قلدت مؤمناً في سمته الحسن، في ورعه، في استقامته، في إنفاقه، في عبادته، ترقى عند الله. والذي يقلد فاسقاً يسقط من عين الله. ودائماً وأبداً يعني هؤلاء النجوم أو الأعلام أو القادة، مدير مستشفى، مدير مدرسة، معلم صف، إذا دخن أمام طلابه أغراهم بالدخان يعاقب مرتين: مرة لأنه أخطأ، ومرة لأنه قلد من قبل من يراه كبيراً. أيها الإخوة الكرام، الحسد مثلاً، الحسد
أن تتمنى ما عند الآخرين. هي خصيصة بس حيادية. التقيت مع مؤمن، رأيت سمته وأدبه ومحبته لله وتألق وجهه وورعه وعلمه واستقامته وأعماله الطيبة، تمنيت أن تكون مثله. لا حسد، أي لا غبطة إلا في اثنتين: إنسان ينفق ماله في الليل والنهار، وإنسان ينفق علمه في الليل والنهار. الصفة نفسها، الخصيصة نفسها، إذا تأملت حياة فاسق فاجر كل يوم بملهى، كل يوم بفندق، كل يوم مع فتاة، إذا استخدمت خصيصة التقليد تتمنى أن تكون مثله. إذن التقليد حيادي، صفة حيادية. الحسد أن تتمنى زوال النعمة عن أخيك لتصل إليك، هذا مستوى. في مستوى أسوأ، أن تتمنى زوال النعمة عن أخيك دون أن تصل إليك، أسوأ. في أسوأ وأسوأ، أن تكتب أن توغر صدر سيده عليه بتقرير، أسوأ وأسوأ وأسوأ. لذلك أخواننا الكرام، ما من خصيصة من خصائص النفس إلا وهي حيادية أبداً، سلم ترقى بها أو دركات تهوي بها. قد لا تصدقون أن هذه الفطرة موجودة عند الحيوانات أيضاً. الدليل: ألقي لهرة أمامك قطعة لحم تأكلها أمامك، لو أنها خطفتها تأخذها وتعدو بها بعيداً عنك، لأنها شعرت أنها في الحالة الثانية كانت معتدية. الآن في عندنا موضوع الفطرة والصبغة. هون الفرق. الفطرة أن تحب الخير، وقد لا تكون خيراً. الفطرة أن تحب العدل، وقد لا تكون عادلاً. الفطرة أن تحب الرحمة، وقد لا تكون رحيماً. هذه الفطرة. الفطرة شيء، حب الكمال شيء، وأن تكون كاملاً شيء آخر. أما إذا اتصلت بالله جل جلاله صلة محكمة استقرت في نفسك الكمالات. الله رحيم، وأي مؤمن يتصل به يصبح رحيماً. الله عز وجل عدل، وأي مؤمن يتصل به تراه عادلاً. الله عز وجل لطيف، وأي مؤمن يتصل به يشتق منه اللطف. أنت في الحالة الأولى فطرتك سليمة، أما في الثانية هذه صبغة. قال تعالى: صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة. الفطرة أن تحب الكمال، لكن الصبغة أن تتخلق بالكمال. الفطرة أن تحب الرحيم، لكن الصبغة أن تكون رحيماً. الفطرة أن تحب العدل، لكن الصبغة أن تكون عادلاً. الصبغة من خصائص المؤمنين فقط، لأنهم اتصلوا بالله عز وجل. لذلك قال تعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم. فبما رحمة من الله لنت لهم، يعني بسبب رحمة استقرت في قلبك يا محمد كنت ليناً له. ولو كنت فظاً غليظ القلب لانفضوا من حولك.
لذلك تبتعد عن الله يغدو القلب قاسياً، تقترب منه يغدو القلب رحيماً. فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله. صار في عنا صبغة، في عنا فطرة. الفطرة أن تحب الكمال، لكن الصبغة أن تكون كاملاً. الفطرة من صفات البشر جميعاً، لكن الصبغة من صفات المؤمنين. هناك شيء آخر، هناك طبع وهناك تكليف. الطبع أقرب إلى الجسم، يعني طبعك يقتضي أن تبقى نائماً إلى ما بعد الشمس، هذا الطبع. أما التكليف يأمرك أن تستيقظ قبل طلوع الشمس. طبعك يقتضي أن تملأ عينيك من محاسن النساء، لكن التكليف يأمرك أن تغض البصر. طبعك يقتضي أن تأخذ المال، لكن التكليف يأمرك أن تنفقه. طبعك يقتضي أن تخوض في فضائح الناس مستمتعاً بها، والتكليف يأمرك أن تستر. إخوتنا الكرام، الطبع مناقض للتكليف، ومن تناقض الطبع مع التكليف يكون ثمن الجنة. فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. إذن أنت لا ترقى عند الله إلا إذا خالفت طبعك. لذلك طاعة الله تنسجم مع الفطرة وتتناقض مع الطبع. واضح تمام؟ طاعة الله تنسجم مع الفطرة، تتناقض مع الطبع، ومن تناقض الطبع مع التكليف يكون ثمن الجنة. أيها الإخوة الكرام، لو انتقلنا إلى موضوع في الإعجاز العلمي، يعني كلكم يعلم أن الأرض تدور حول الشمس، لكن في مسار بيضوي. ومعنى مسار بيضوي يعني يشبه البيضة. المسار البيضوي في قطر صغير وقطر طويل. الأرض تقطع في الثانية الواحدة 30 كيلومتر في دورتها حول الشمس. لو أنها هنا في الطرف الطويل وسارت على مسارها ووصلت إلى هنا في القطر الصغير، ما الذي يمكن أن يقع؟ نظام الجاذبية متعلق بالمسافة، ونظام الجاذبية متعلق بالكتلة. الكتلة ثابتة، لكن حينما تقل المسافة بين الأرض والشمس هناك احتمال أن تنجذب الأرض إلى الشمس، وإذا انجذبت تبخرت في ثانية واحدة وانتهت الحياة، لأن حرارة باطن الشمس 20 مليون درجة، تتبخر فوراً. لذلك ما الذي يحصل؟ الأرض عاقلة، الأرض جماد. الأرض حينما تقترب من القطر الأصغر ترفع سرعتها. حينما ترفع سرعتها ينشأ من رفع سرعتها قوة جديدة نابذة تكافئ القوة الجديدة الجاذبة، فتبقى الأرض على مسارها. إن الله يمسك السماوات والأرض
أن تزول. من آيات الله الدالة على عظمته أن الأرض تسرع إذا اقتربت من القطر الأصغر لينشأ من سرعتها الطارئة قوة نابذة طارئة تكافئ القوة الجاذبة الطارئة من قلة المسافة بينها وبين الشمس. يد من؟ صنع من؟ تصميم من؟ وما قدر الله حق قدره. والأرض جميعاً قبضته يوم القيامة، قبضته، والسماوات مطويات بيمينه. فإذا تبعت الأرض سيرها ووصلت إلى القطر الأطول، المسافة زادت، الجاذبية ضعفت، هناك احتمال أن تتفلت الأرض من جاذبية الشمس وتسير في الفضاء الكوني، وعندئذ تصبح الأرض قبراً جليدياً 270 درجة تحت الصفر وتنتهي الحياة. يد الله العظيمة ماذا تفعل هنا؟ تخفض من سرعتها لينشأ من تخفيض السرعة الطارئة قوة نابذة أقل تكافئ القوة الجاذبة الأقل فتبقى على مسارها. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا، يعني أن تخرج الأرض عن مسارها. من آيات الله الدالة على عظمته. بعض العلماء يقول لو أردنا أن نرجعها إلى الشمس، لو أنها شردت وتفلتت أردنا أن نرجعها إلى الشمس، قال نحتاج إلى مليون حبل فولاذي، قطر كل حبل 5 أمتار، والحبل الفولاذي الذي قطره 5 أمتار يستطيع أن يقاوم من قوى الشد 2,000,000 طن. يعني حبل فولاذي قطره 5 أمتار يحمل 2,000,000 طن. قال نحتاج إلى مليون حبل، وكل حبل يقاوم 2,000,000 طن. يعني الأرض مرتبطة بالشمس بقوة جذب تساوي 1,000,000 ضرب 2,000,000، يعني 2 أمام 18 صفر. كل هذه القوة من أجل أن تحرف الأرض في مسارها 3 ميل بالثانية لينشأ مسار مغلق. هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه. قال لو أردنا أن نعيدها إلى الشمس وزرعنا على سطحها مليون حبل فولاذي، المفاجأة أن المسافة بين كل حبلين 5 أمتار فقط. نحن أمام غابة من الحبال، لا في بحار ولا في إبحار ولا في سفن ولا في طرق ولا في أبنية ولا في زراعة ولا في شيء. الآية الكريمة: الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها، يعني بعمد لا ترونها. هذه قوى الجذب بعمد لا ترونها. لذلك الآيتان: إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا، والآية الثانية: الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها. هاتان آيتان في القرآن الكريم بعد اكتشاف حقائق الجاذبية وحقائق الفلك وحقائق الأرض تبين أن هاتين الآيتين من الإعجاز العلمي الذي يشير إلى عظمة الله عز وجل. أيها الإخوة الكرام، نتابع هذا الموضوع إن شاء الله في درس قادم، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أرضنا وارض عنا،
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.